أهلا وسهلا فيكم. اليوم راح أقدم لكم وصفة صحية ومغذية جدا، وهي دجاج مشوي مع الخضار بالفرن. ممكن نعملها لأسرتنا ومناسبة جدا للعزومات لأنها سهلة جدا في التحضير. لتحضير الدجاج نحتاج إنه نكون غسلنا الدجاجة كتير منيح ونظفناها من الداخل بشكل جيد. نحتاج إلى ملعقتين كبار من عصير الليمون، ملعقتين كبار من زيت الزيتون، ملعقة كبيرة من العسل، ملعقة صغيرة من الثوم المبروش، ملعقة صغيرة بودرة زنجبيل، ملعقة صغيرة من البابريكا، ملعقة صغيرة من الفلفل، وملعقة صغيرة من الملح. أولاً بنضيف البهارات اللي حضرناها مسبقاً، الزنجبيل والبابريكا والفلفل والملح. بنضيف العسل، بنضيف الثوم، زيت الزيتون، والليمون. وبنفرك المكونات على الدجاجة من الداخل ومن الخارج. بنغطي الدجاجة بورق النايلون وبنتركها منقوعة في الثلاجة من 4 إلى 6 ساعات. بنحضر الخضار المتوفرة عنا أو المفضلة بالنسبة لنا. أنا بحب أستعمل البروكلي، البطاطس، البصل والجزر والفاصوليا الخضراء. قطعنا الخضار إلى قطع متوسطة حتى تكون سهلة السواء، وهيك صارت جاهزة. الدجاجة كمان جاهزة ومنقوعة كانت في الثلاجة لمدة 6 ساعات. نحتاج إلى بهارات، وهي ملعقة صغيرة من بودرة الثوم، ملعقة صغيرة من الملح، ملعقة صغيرة من بودرة البصل، ملعقة صغيرة من الفلفل، وملعقة صغيرة من البابريكا، 3 ملاعق كبيرة من زيت الزيتون. رح نستعمل جزء على الخضار وجزء هنضيفه على الدجاجة. وبنحتاج إلى نص كوب من مرقة الخضار. لتتبيل الخضار رح نضيف مرقة الخضار، البهارات اللي حضرناها هي بودرة البصل وبودرة الثوم، ملح وفلفل وبابريكا، وجزء من زيت الزيتون. وبنقلبهم جيدا حتى يختلطوا. بنضيف الدجاج المنقوعة على سطح الخضار وبنرتبها عشان تستوي بشكل متساوي. وبنرش عليها الباقي من كمية زيت الزيتون. وبنغطيها بورق السلوفان أو الفويل بشكل جيد من كل الجهات عشان نوضعها في الفرن لمدة ساعة على حرارة 220 درجة مئوية. بعد ساعة استوت الدجاجة. رح نقيم ورق الألمنيوم ونشغل الشواية العلوية في الفرن وندخلها لمدة دقيقتين حتى تحمر الجزء العلوي منها ويصير ذهبي. وهذا الشكل النهائي لوصفتنا، وصفة سهلة وصحية وأكيد رح تعجبكم. شاركونا برأيكم في التعليقات، واعملوا لايك وشير للفيديو وسبسكرايب للقناة، ولا تنسوا تفعيل جرس التنبيه حتى توصلكم كل الوصفات الجديدة. وصحة وهنا.